صلاة الجمعة لقوله تعالى إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فادعوا إلى ذكر الله خصوصا على أفضل وشرط على الأنبياء بالتابعين أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى وعلى الناطق بالذكر والثواب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى صاحب الحياء والإيمان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى مذهب العجائب والغرائب حديث النبي في المصائب والأحاديث الصالح أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى وعلى الإمامين الإمامين السيدين الشهيدين أبي محمد بن حسن وأبي عبد الله رضي الله تعالى وعلى محمد الشريفين المزهرين من الأنهار سيدنا حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة والصالحين والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الوداع الوداع يا شهر رمضان الوداع الوداع يا شهر رمضان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وسام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قال وقام وصل على جميع